يقول؟ طبعا اكو خيارات، انت راجعت لك، عندنا سوالف هواي. محضر شوية الك بس. يلا. 10. ما هو اسم بيض النمل؟ مازن، حازم، بارق. بارق. متأكد؟ ايه. تمام. شو تقول؟ بارق. بارق؟ بارق. ثلاثتكم بارق؟ اي بارق. ثبتوا؟ مثبتين اكيد. يلا، لأن عاوزة تغش، أنا عارفة. ما هو اسم بيض النمل؟ لا والله مش غش يعني، انا الصراحة اتكلم مضبوط يعني صراحة يعني. ايوه. مازن، حازم، بارق. باسم. ماكو باسم. كم اللي يغشش. مازن، حازم، بارق. باسم ماكو. زين باسل. باسل ماكو. باسل ماكو يا قوة. يعني والله انا مثبت. باسل؟ باسل ماكو باسل. يا والله بدا يغششوا صح. زين اقول نقول مازن. يلا مازن. هاي بعد نص الوطن العربي قال لك مازن وانت تقول باسل. طبعا جوابكم غلط. والله مو غلط لان انت غششوك.